عليكم الزول في اللون. اليوم ندير لكم كيفية خفيفة في هذا رمضان، نقصوا شوية من هذاك le gras et tout. هذه كيفية مليحة لصحاب الريجيم. سمحوا لي الصوت تاعي راه شوية، راني بالكراجم، مريضه l'angine، راني نهضر بالسيف. سمحوا لي البنات. كيفية خفيفة مليحة لصحاب الريجيم ولا هذوك اللي عندهم الكوليسترول. هذه نهديها لوحده صاحبتي عزيزه عليا ملكه. ان شاء الله تعجبك الكيفية تاعي. انا عندي مش عندي خضر هكذا مشكله. عندي carotte، عندي la courgette، عندي البطاطا، عندي لوبيا خضراء، عندي جلبانه. انت تقدري ديري واش تحبي، تقدري تزيدي بسباس، تقدري ديري واش تاني، واش كاين الفول، واش تحبي، واش تحبي ديريه. ساعة زروديه تا courgette، la courgette تا courgette، زروديه، البطاطا، لوبيا خضراء قزمه كتبسطوح، هاتا اللوبيا خضراء، تجي البنت قزمه كتبسطوح، سفورخت شوف السكتوت وما داينيا. ساعة 3 ملالين، ساعة شطعي فلفل بركان، ساعة المعدنوس، ساعة رني ساكن تج جومبو نيازير، ساعة زمور هذا توالمت، ساعة زمور هذا زمور يتواكزا ما كذا هذه مدوار، ساعة شطوح les câpres ويني كبار كنيس نقص قبايلي كبار les câpres خلات يعني العالي même الكوليسترول. العالي مليح الكوليسترول يتصبوا الكوليسترول كذا من سقساغنا نيد العالي. ساعة شوية زعتره مثلا le thym، شوية المعدنوس، نوغ الفير la crème fraîche. وإذا كي كوزري غا la crème fraîche هي ماد العالي سنخاتين هما يثبتو في 35% matière grasse وزري غير ملي تلقى سنخاتي mais تينو نبغى راه ثوكاد. ملكه استخدم ال pot de yaourt nature، ثانو سزقنو البيرو يفكي يتي داك و c'est-à-dire سقسين قبل في la crème fraîche ني راكتي 30 35% matière grasse. سقسيمت الطبيب نكون ما لا c'est possible تشمتت، sinon عاوض بدلمتت ال pot de yaourt nature. نمتاز ازقن الكيس نو يفكيها ثانو شطوح la levure chimique هكايا شي طوح كان la levure chimique ماشي حاوله باش كانوا تعو نوز ثلاث ملالين شوية كان la levure chimique. هذايا تنسخلط كلشي الوحيد هكايا خفيف مليح مليح. جرب انت تيرمتي الخبر العاليت مليح مليح تيستخدم اختي ملي غير سبيطار خدمة اختي بنينات. من بعد راني غنشطوح puisque خاموك راش مأذتشان ستن وراش ستن وكذا. من بعد راني غنشطوح زمور راني غاسكايا هاتايا هاتروي غا مليح هاترغ سفلى. من بعد تقول لك تتفهمها مكاس تكملت. voilà بعد ما درت الخليط داخل البطاطا مع تاع الخضر، هي درت هكذا fromage râpé. انا نستعمل هذا، شوفوا خاص بالبيتزا و les gratins مليح بزاف، يجي بنين به. voilà اللي ما حباش تدير الفرماج هذا دير ال fromage portion الداخل. انا ما حبيتش نديرو شوية هذاك بركة تاع ال râpé من فوق. تنو نبغى تستخدم وينه تستخدم تيدي ويدي كيهلكن ما كان له parce que ال fromage يسعى ال gras. هاتايا نكثر غتسوغو bain-marie، حمام مريم ماشي غنشوف direct تشوف la graine الكوشة غتسوغ bain-marie. مرا غادي تقول لك تتسيناك طبق تقديم. شوفوا البنات الكراتين تاعي وجد كيفاش جا. شوفوا كيفاش voilà نديرو برك كيما نسكوتشو نديرو هكذا الموس ندخلو كيما نسكو. voilà البنات كيفاش جا الكراتين تاعي بنين. روعه، جربوه ان شاء الله يعجبكم. هذا كي دير الكراتين ديك وان شاء الله تعجب ويدي اللي صحاب ال régime surtout. voilà تينيك بغينا تنو les champignons ترنو ياس هذا قريب يأذن. صحة فطوركم، الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله. البنات filet de sole تاعي مع هادوك الخضر ب la crème fraîche كيفاش جاو. درت هكذا طبق صغير مع فلفل مرقد، شوية la سلطة مع زيتون مرقد. هذا ان شاء الله تعجبكم طريقتي. شوفوا هكذا ناكلوها هكذا ساعات. la place هاد ال filet de saumon ندير هذاك اللحم اللي درتو قبل رمضان على طريقه امي ولا poulet rôti. المهم الحاجة accompagnée. نهدي هذه الوصفة تاع الخضر في ال four لصديقتي الحبيبة مليكه، ان شاء الله تعجبها. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله. زمرت نون صحة فطور نون.